نختاروا روحنا الناس الكل وحد ما يقص حتى حد، نحطوا مجموعة من القواعد اللي نجموا نخدموا بها ديسي نهار الحد الناس الكل. ما نعرفش اسكم موافقين ولا لا. دونك هاكا باش تحبوا نبداو، شنو أول حاجة تحبوا نبداو بها؟ أنت قولي تحكي موقف حقوقي ولا موقف سياسي ساعة؟ زوز. الموقف حقوقيا المفروض في المواضيع يعتبر عنف. المخ هي تشدد في الحبس، انا ضد انها تتشدد في الحبس. ومع تعمل اللي تحب، ماهيش مشكلتي. ما مسدني في حد شيء عند الناس. انتم يعني قالوا لهم انه انتم تحددتوا على الحريه نتاعكم. نبدا في الاعلان العالمي لحقوق الانسان وفي القوانين الكل الدوليه الكل. المساواه الثانيه هي المساواه امام القانون. انه نكون على نفس عندنا كل حق في الشخصيه القانونيه، زوز نتحاسبوا كيف امام القانون، وفي القانون كما التناصف وغيره، ونكون قائمات الانتخابات بالتناصف او ننتدب كعقد قانون الانتدابات. واضحين المبادئ الاساسيه في اعتقادي. الو. نتعداو توا لحاجه اخرى مهمه اللي هو الحقوق الاساسيه. المبادئ الاساسيه لحقوق الانسان اللي هو كونيه حقوق الانسان، عدم تجزؤها، المساواة، عدم أمام القانون في الحقوق والحريات، وعدم التمييز. وفما زوج حقوق أساسية كرم الإنسانية المتأصلة والحرية. توا نجمو نحكيو على الحقوق الفردية والحقوق الجماعية. فما حقوق يجب يتمتع بها الشخص وحده، ومهم برشا أنه يتمتع بها هو برك. وفما حقوق يجب يتمتع بها في مجموعة. كان نجمو تعطيني حق يحتاج العبد في شخصه هو قبل ما يحتاج واحد اخر. فما سمعت كبيره شنو قال؟ شغل تعبيد. لا يوجد. تعبيد. هوي. أول حاجة هو الحق. التساؤل من المجموعات الأخرى واضحة مجموعة الحقوق الموجودة لديها نجم نصفق عليها مثال. توزيع العدد من الثروات، تقديم تقارير تسلل برامج يعني تو أنا أفضل مش أحكيو على الهيكل وتحديد الهيكل على الأقل المكنين من الهيكل نتاعها نعرفوا شنو يقولوا الآخر. في حاجات إذا كان عجز مثلا في متوسط خاصة في أمور مادية ولا استثمار. فما صناديق ولا تعاون ولا التنمية ولا
تنجم اي دوله تقول لك انا راهو نحب عندي اراده سياسيه باش اني نغير الواقع في تونس، لكن مثلا في تونس يقول لك ولا في الارض ولا مصر ولا غيره، لكن ما عنديش يا خويا انا الميزانيه الكافيه. هوني فما ميزانيات يتم اعتمادها للدول اللي تحب معناها لوريك غربه يعني اصلا. مش الغربه المغتربين. لا مش غربه، هي الازمه لجنه العمال المهاجرين. حتى الاتفاقيه غير نهائيه للعرض. هذا في الدوله الرسميه ما نجمش نعمل بما وطبقة القانونية نتاعي عندكم وكيف ما أي حاجة تنحطكم منها في إطار ونصف كيفاش مع المفوضية السامية باش نعملوا حاجة على صياغة تقارير بروشينمون ونرجع معاكم ونتلاقاو إن شاء الله. عايش الصحة. أنا انولدت وعشت كل حياتي في بلعين، قرية اللي واقعة بين التلال. القرية واقعة داخل الأراضي المحتلة من الضفة الغربية. هذول هم ال5 كاميرات تاعاتي، كل كاميرا مرحلة في الحياة. أنا بعرف إنهم بجوز يدقوا عبابي في أي دقيقة، بس راح أضل أصور. هذا بيساعدني إني أواجه الحياة وأضل عايش. مانيش باش نحكي لكم عليه برشا خاطر الفيلم هو باش يحكي على نفسه وحده، والناس تزيد تقدمه لكم. هو فرجة طيبة. عسلامة اسكت. فما اللي جو نعرفها في موجود جديدة، مرحبا بكم. اسمي إيناس. كما كانوا يحكيوا جماعة احنا توا في إطار نادي سينما الإنسان اللي هو مشروع من مشاريع جمعية مشهد الثقافات اللي بديتوا تعرفوها الكل. ونتمناو انها تولي منارة للفكر الحر والثقافة في قفصة وفي الجنوب التونسي وفي تونس. دونك الفيلم اللي نشراو اليوم اخترنا انه نبداو بموضوع الورشة هذه الأولانية في يعني بعد الافتتاح اللي صار في أسبوعين. ورشة يعني هي ورشة وعرض ونقاش في نفس الوقت. اليوم وغدوة عنا العمل بتاعنا. اليوم باش نعرضوا فيلم وثائقي وباش نناقشوا كأغلب النوادي السينما اللي تصير في العالم اللي تعطي على روحها حكاية العرض والنقاش، يعني مش الاستهلاك فقط بل تقاسم الفكر وإنتاج الفكر أملا ولا هادفين إلى إنتاج المعرفة والمعرفة. وغدوة باش يكون ورشة عمل اللي هي باش تكون الأسئلة متاعكم في علاقة بالشكل وطريقة العمل، يعني كيفاش يتقدم الفيلم، كيفاش نديروا النقاش، كيفاش نحطوا مع بعضنا معناها برنامج كامل للأفلام. هذا كله باش يكون غدوة باش نخرجوا مع بعضنا الآليات والأدوات في إدارة الموسيقى الرائعة اللي خلتني نتأثر بالكتاب، ولا على الأمل، الإرادة، القدرة، العزيمة، المراحل يمر بهم. هي مش حكاية يورينا في مشهد معين، غزة نعرفوها، قصة فلسطين كلها نعرفوها. ما حاجتين مهمين اللي يفرقوا بين الروبورتاج من شيء وثائقي، زاد عليها حكاية وجهة النظر، هي الأسباب والنتائج. في فيلم دوكيومنتير ديما تطرح الأسباب اللي خلاتك أنت تكون هذاك الموضوع تاعك، وتطرح النتائج اللي وقت اللي أنت قررت أنت باش تمشي تصور
هذاك ولا باش تكتب فما نتائج صارت حتى في وسطه. سواء نتائج انت عاينتها على الاشكاليه اللي طرحتها باش نشوفوا مجموعه انواع الشخصيات اللي عرضتنا في الفيلم هذا. شكون هم الشخصيات؟ الفيل ابرز شخصيه هي بالعين. معناتها نشوفوا بالعين معناتها تنجم تكون اكثر معناتها شخصيه تتاثر في معناتها في الشريط اللي كنا نتفرجوا فيه. وهو عمل الفيلم يستهلك كاميرات غذائيه يعني ربط عمر جبريل بالنظام وحكى حكايته هو وحكايه فلسطين كلها فكر عمر تاع الوليد الصغير هذاك وعبر من خلاله هو على كل شيء. قدرة كيف شخصي؟ مانيش باش نفضل لكن باش نحاول نحكي على شوفوا نتكلموا على الديتال اللي قاعدين نحكيو فيه. معناها نظرتي انا بالعين كمعرفتي القليله ولا الكبيره القضيه الفلسطينيه وفي الواقع تاع فلسطين تاع اسرائيل تاع المقاومه وكذا هذيك نظرتي انا. لكن احنا نحكيو على اللي نحاولوا نتحدثوا على اللي قدمه لنا المخرج. معناها السينما تنجم برشا حاجات الهرم اللي هما ما همش بالحق. معناها يمكن الارض ما تتجرحش. الارض ما تتجرحش، لكن انا نجم نظهر لها الارض اللي هي تتجرح واللي هي القريه هذيك يجراو لها حاجات وتعمل حاجات وتتفاعل مع اعداء. فهمت؟ معناها لهنا التوسكي اللي موجوده الشخصيات اللي يحاول يربطها بالعين اللي هي يرجعوا لها نشوفوا لها هي الام. فهمت؟ اللي متاثره بالمجموعه اللي عايشه فوقها عايشين فوقها تاثرت هي بهم وهي الفيزيون اللي يحب يوصلها له. الفرق علاش كان تفرجنا في الاخبار مليك في الجزيره شفنا حكايه كيما هكايا روغرمان كي خرجنا من فيلم هذاش ترى كان فما دوار شامل ما نحكيو طريقه خاطر الشخص معناها اللي يصور معناها يلمسنا اكثر في قلوبنا خاطر هو اولا هو مواطن معناها من بلاصه هذيك. فما حاجات تخص القصه حاجات تكنيك فما زاد كانوا يحكي من الحكايه من وجهه نظر انسانيه تاع انسان تاع ولاية إسرائيل. الطريقة اللي وصل بها المخرج الميساج للعباد خير من 1000 طرق أخرى. هذا كان نجم وسون كومنتير. التكست السيناريو كيفاش يحكي وطريقة الأداء معناها شنو معناها كي مثلا كي نتفرج في الاخبار امي وبويا معناها يتفرجوا عادي معناها كاينه حاجه عاديه ما يتاثروش وانا كاكسبشنال معناها نتاثر معناها باللي صاير الفيلم معناها كيفاش الصغار وكيفاش هو معناها جبريل كيفاش يقول ما نخافش وكل معناها فما دي ديتاي ما يجيبوهمش في الريبورتاج في الاخبار ومعناها جابوهم في الفيلم. موجودة فعلة وإلا لا؟ كيفية انتهاك حقوق الإنسان أمام عدسات الكاميرا؟ السيد في الفيلم عطى وجهة النظر نتاعو، احنا قلنا نراو أي فيلم أي فيها شريط وثائقي ما كانش ما فيهش وجهة نظر، نجموا احنا نكونوا ضدها وجهة النظر هذه، نجموا نكونوا ننقدوها
باش يكون عندنا موافقه على بعض الاوجه منها وبعض الاوجه لا. هو اعطى وجهه نظر، الى اي مدى وجهه النظر هذه اعتمدت وسائل سينمائيه باش تدعم افكارها، باش تظهرها، باش تحطها اون فالور، باش تمس المتلقي، باش تعمل البروباغندا نتاعها، ما يهمنيش. باش الى اي مدى؟ سيد في الفيلم هذا فما نجاحات، فما وجهه نظر واضحه، فما موقف من عديد المواضيع. انت هيك اتفاقيه حقوق الطفل وحقوق الانسان بصفه عامه، انت هيك بحق ذاتي، انت هيك حقوق الجنسيه وعدم اقتناع. عاود بالجواب. حقنا مجموعه من الحقوق اللي هي تتجمع عليها كلاسيك الفالور القيم المؤثر لمختلف المجموعات البشريه باختلاف اديانها باختلاف معتقداتها. ثم حاجات اللي هي متفق عليها اللي هي السنيك نتاع في الناديات. انا ما نجمش نكون في النادي هذايا مع انسان عنصري، ما نجمش نكون في النادي هذايا مع انسان يعتبر انه الاطفال وعماله الاطفال حاجه عاديه وما يدافعش عليها وانه على الاقل ما يحسش بها. المساواه، العداله، المساواه بين الفئات والجهات، الحق في بيئه سليمه، حق في العمل، حق في المسكن لله. سينما تشرف عليه انه مش سهل برشا انك كيما هي سهله في نفس الوقت، ساعة سهل الممتنع، ساعة خطأ صغير ولا سهو صغير ينجم يفسد لي الحصة نتاعي كلها. باهي كيفاش نقدموا فيلم؟ السلام عليكم الناس الكل. اليوم باش نعرضوا فيلم 5 كاميرا بريزي. باهي اليوم مثلا باش نقدموا فيلم اسمه 5 كاميرا بريزي، 5 كاميرات محطمة، من إخراج جوي دافيدي وعماد بوترا. الوثائقي روائي باسم 5 كاميرات محطمة، وثائقي اسم 5 كاميرات محطمة 5 كاميرا بريزي، إخراج عماد بوترا وجوي دافيدي. أنا ما أعرف أقول على طول. نادي سينما إنسان. مرحبا بكم في نادي سينما الإنسان. اليوم إن شاء الله باش نعرض لكم فيلم يطرح القضية الفلسطينية للمصور العربي الفلسطيني عماد برنات. دور أحداث الفيلم في قرية صغيرة اسمها بلعين في فلسطين. تم إنتاج الفيلم عام 2011. دور أحداث الفيلم في قرية بلعين. مرحبا بكم في نادي سينما الإنسان. اليوم إن شاء الله باش نعرض فيديو يطرح القضية الفلسطينية للمصور الفلسطيني عماد برنات. نادي سينما إنسان. أنا مئة عماد. اليوم باش نقدموا لكم فيلم بعنوان 5 كاميرات مكسرة. هو باللغة العربية ومترجم للغة الفرنسية. هو المخرجين مخرج فلسطيني عماد برنات. المخرج الفلسطيني عماد برنات، وش يحكينا على القضية الفلسطينية ومعاناة الشعب الفلسطيني في قرية العين. نادي سينما الإنسان يرحب بكم. اسمي منتصر كارم. اليوم باش نعرض عليكم فيلم اسمه فيلم دوكيومنتير اسمه لي 5 كاميرا بريزي، 5 كاميرات مكسرة، 5 بروكن كاميرا، ومدته 90 دقيقة. يحكي على القضية الفلسطينية ومن إنتاج سيد إخراج عماد برنات. تدوم مدة الفيلم 90 دقيقة، وهو فيلم وثائقي
يحكي فيلم على القضية الفلسطينية. مرحبا بكم في نادي سينما الإنسان. باش نعرض لكم اليوم فيلم وثائقي بعنوان 5 كاميرا بريزي. اسمه بالعين وقام من فيلم 5 سنين ويحكي على النضال ومعناتها يسوي في شنو صاير في القرية ديك ومعاناة الناس في بالعين. يعني نجم نقول كلمة برك، نجم يكون عندي طريقة تخطي بيها، نكون نبدع حتى في تقديم الفيلم. نجم أنا كي أنا نمن في حكاية الإنسان واحترام ذوي الإعاقة، نجم يكون عندي أصدقاء دي سورد، بما أنه الفيلم سوتيتري ديما نحط في بالي حتى فيلم سوتيتري، ونجيب معايا في التقديم عبد يتكلم لغة الإشارة. مثلا حاجة كيما هكا بس يكون عندك ديما نفركس شنو أحسن. أعطيني نبداو بالبيان. وجهة نظر تاع قرية اسمها بالعين.